صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا. اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، كي دوزتوا عيدكم، احوالكم، عائلاتكم. نتمنىكم يا ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ودائما نسمع عليكم كل خير يا ربي. اليوم غادا نخرجوا شويه من الكوزينه نخرجوا شويه من الدار، غادا نمشيو للبحر، وقلت ضروري ما نديكم معايا. شوفوا النهار ديالنا كيفاش غادي يدوز. البحر اللي غادا نمشيو ليه، حنا فقنا بكري وشدينا الطريق، لان كاين واحد ساعتين ونص البحر اللي قريب لينا، وان شاء الله نوصلوا على خير ونفيزيتيو اونصومبل كما كنقول دائما. دوزوا معنا النهار ديالنا. جيسبيغ الخريجه ديال اليوم تعجبكم. خليكم مع لا فيديو. تبارك الله عليكم. جمال رائع ديال البحر، غزال. ولا الماء زوين بزاف، ما شهيتكم واحد العمر. شفتوا البحر بيسين فريمون. فوالا
يا سلام. سبحان الله، الصباح من جينا البحر كان طالع حتى اللي يا الله. شوف دابا شحال هابط. واو. بنات جيس بغيت نقول لكم حنا ملي وصلنا للبحر تغدينا والبنات تبحروا كل شيء، صراحه عجبنا الحال بزاف، صدقنا بتنا حاجه اللي ما كانتش في البروغرام نهائيا. هذا الصباح عرفتي واحد المنظر غزال، الدنيا خاويه، الناس اللي هابط كيدير سبور، صراحه حمقني هذا البحر اللي مشينا له. وهنا طلعت واحد شويه كان فيزيتي لافيل، لان عندهم واحد الستيل ديال الديور الزوين، واللي تارني بزاف هو النقا. لافيل نقيه بزاف. هاد ويمغو انا صراحه اول مره نمشي لهاد البلاصه، مالفا كنمشي لدوفيل، مشينا لتروفيل يعني، ولكن هذا عمرنا ما مشينا، ومن بيناتهمش بزاف ديال الطريق، بيناتهم 15 دقيقه. وهذا ويمغو الطريق ديالو زعما مسرحه خير من دوفيل ديما كيكون الطريق عامره. انا جانسيس كنشرح لكم بحال هكا، خصوصا بالنسبه للبنات اللي في فرنسا هنايا، زعما اوليو باش يمشيو لدوفيل الي فيزيتي ويمغو، رائع زعما. ونا باسي ان تري بون ويكاند غزال اللي ما كانش بروغرامي، يمكن نكون بروغراميت له كاع ما يخرج كاع فحال هكا. وهنا دخلنا شفنا واحد الماغازا فين كيبيعوا لي بتيت سوفونير، بون لي شير ان تي بو مي بون شفنا الدنيا، والناس ديالهم تا هما نقيقين زويونين صراحه. عجبنا الحال بزاف، حتى البنات فرحوا، ميم ماري اوسي زعما عجبنا الحال. ايوا هذا الشيء اللي كاين الحبيبات ديالي، كنتمنى لا فيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك والكلمات الزوينين كيف ديما كيفرحوني بزاف. وهذا الشيء اللي كاين، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه، نخليكم تكملوا لا فيديو.